وحشنا وحشني هواك، ويمين بالله يمين بالله يمين بالله والعيش والملح. والله كان نفسي يبقى صوتي حلو عشان اغني الاغنيه دي. اغنيه جميله، واعتقد انا من الذاكره اللي انا لسه سامعها دلوقتي وعملت لي حاله نوستولوجي غير طبيعي. اعتقد ان الغنوه ديت كتبها الشاعر الفذ العظيم مأمون الشناوي، ولحنها ملحن تاريخه يعني رؤوف زهني. ليه مختارات اذاعه كتيره وليه حاجات كتيره، بس الاغنيه ديت اغنيه ملهاش حل في التاريخ خالص حقيقي يعني. ليلى مراد طبعا تاريخها معروف، وهي يعني مثلت مع محمد عبد الوهاب، واتجوزت انور وجدي، واتجوزت وجيه اباظه كان محافظ البحيره، وعمل انجازات غير طبيعيه. حياتها الى حد كبير يعني هي شخص يبدو من تركيبتها انها رقيقة الحال، مش بتاعت مشاكل ويعني من القراءات عليها لازم تتحب ليلى مراد. حد حكالي ان في اواخر ايامها كانت بتتنكر بتنزل الاسواق وبتنزل التحرير علشان خاطر مش كل واحد بتنحصر عنه الاضواء بيقدر يواجه المجتمع، او بيقدر يواجه الناس، او بيقدر يعمل توازن ما بين شهرته العالية وانحصار الضوء عنه وكده. وانا اعتقد ان ليلى مراد من الناس رقيقة الحال اللي ما بتقدرش تعمل المواجهة دي. طبعا احنا عارفين ان اتجوزت فطين عبد الوهاب، المخرج الجميل اللي كان اكتر حاجاته بتعتمد على اللي بيسموه ايه الالغاز وكده. وكان يمكن السينما كانت على ايامه مش متقدمه قوي في حكايه الاخفاء وحكايه الابهار وكده. فطين عبد الوهاب ابنه الله يرحمه زكي فطين عبد الوهاب، وهو اعتقد ان هو ابنها الوحيد يعني. ويمكن يعني عايز اقول ايه، ان حياة ليلى مراد حياة فعلا درامية حقيقي يعني، وهي اسعدتنا كتير باغاني واسعدتنا كتير بافلام. بس الاغنية ديت بقى يعني اغنية جميلة ورقيقة و... وايه النعومة وايه اللحن الجميل ده. بيتنا وحشنا وحشني هواك، ويمين بالله يمين بالله والعيش والملح. قول لي عايز ايه، قول لي عايز ايه. ليه يقسى قلبك وتنسى حبك والذكريات؟ زعلانة صالحك غضبانة سامحك، وانسى اللي فات وانسى اللي فات. ياه والله العظيم لو اي واحدة عملت مع واحد كده لازم تحرج اللي خلفه من كتر النعومة ومن كتر الجمال ومن كتر الإنسانية في الأغنية دي. أنا يعني سريع ومتواتر في أغنية في منتهى الجمال لفنانة في منتهى الرقة والجمال، وملحن يعني أنا يمكن يعني ما أعرفش ليه حاجات كتيرة، بس لحن عبقري وعظيم وصوت جميل. وأنا بدعوكم الأغنية الجميلة ديت بتاعت يمين بالله والعيش والملح وبيتنا وحشنا وحشني هواك. صباح الفل، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم.